ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما اتعودنا قبل ما نبدأ ما تنسوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ويلا بينا نبدأ المسلسل. بتبدأ حلقتنا مع البنت دي واسمها جيانج، وهي قاعدة مع القمر ده وبنعرف ان اسمه شين، وبتسأله ايه اللي حصل، فبيعرفها ان الارض في بينهاي بتاعته وعيلتها طلعت من هونج شينج، وبتحذره انه لو عايز خناق هي مستعدة، فبيقول لها موافق بس خلينا للاخر، فبتقول له هنشوف. وبعدها بتكون سايقة عربيتها وبتتكلم في الموبايل، واللي بيكلمها بيعرفها انه مستنيها هو وشيا، وفجأة بتشوف عربية هتخبطها، وبتصحى في المستشفى وبتسمع ان نظام نسبة الحب اتفتح، ودلوقتي تقدر تعرف نسبة حب الناس ليها، فبتفتكر انها بتتخيل، وبيدخل عليها واحد وبنعرف ان اسمه جو، وبيسألها حاسة بايه ولو تعبانة تعرفه، فبتبص على دماغه وبتلاقي مكتوب رقم 9، فبتخمن ان ده نسبة حبه ليها، وبيسألها بتبصله كده ليه ولو في حاجة على وشه، فبتقوله لا، وبتفهم ان نسبة حبه ليها كبيرة، لكن بتدخل المساعدة بتاعتها وبيكون اسمها تشاو، وبتعرفها ان مدير مجموعة شين هنا، فبتسأل نفسها بيعمل ايه هنا، وفي اللحظة دي بيدخل شين بورد وبيسألها مش فرحانة انك شفتيني، وبتلاقي نسبة حبه ليها 90، وبتتصدم لانهم اعداء وهو كده بيحبها، والاكيد في خلل في النظام، وبيتكلم جو وبيعرفه انها تعبانة وده مش وقت شغل، فبيرد عليه انه مش هنا علشان شغل وجاي يشوفها وهي تعبانة، فلسه بيتخانقوا، وبيدخل الدكتور وبيعرفهم انهم في مستشفى، وبيسأل لو المريضة تعبانة، فبتلاقي نسبة الحب عنده 30، فبتقول لنفسها ان كل ما المشاعر كانت ايجابية ده كان احسن، وبيعيد عليها السؤال تاني، فبتعرفه انها مصدعة، وبيطمنها ان ده طبيعي وهيفحصوها ولو بقت كويسة هتمشي بكرة، وبيطلب شين من الدكتور يكشف على دماغها، وجو بيعرفه ما يتكلمش مع جيانج كده، فبتوقفهم وبيمشوا، وبينزل شين وبيعرفوا المساعد اللي اسمه مو انه لقى السواق بتاع الحادثة، فبيركب وبيسأله مين اللي بعتك، فبيرد عليه انه حد ملثم مش معروف، فنصحه يتكلم بدل ما يسلمه للشرطة، وبيمشوا بالعربية، وبنشوف جو وهو في الباركينج وبيركب مع البنت دي وبيكون اسمها شيا، فبتسأله جيانج ماتت، فبيعرفها انها اتصابت بس، وعنده فكرة تانية ينفذوها، وهي انهم يقفوا في صف شين لان هو وجيانج اعداء، وكده يضربوا عصفورين بحجر وياخدوا الشركة منها، وبتيجي شيا لشين في مكتبها وبتكون نسبة الحب سالب 30، فبتستغرب وبتتكلم الحربوقة انها حضرت لها الاكل ده من 5 الفجر ولازم تاكله، وبعدها بتجيلها تشاو وبتكون نسبة حبها ليها 70، وبتسألها جيانج ليه لو حد بيكرهني بيمثل انه بيحبني، فبترد عليها انه وراه مصلحة، وبتفتكر لما جو قال لها لو تعبانة عرفيني، وشيا لما جابت لها فطار، فبتستغرب ان الاتنين نفس الطريقة واكيد وراهم حاجة، وبتطلب من تشاو تدور على محقق خاص وتدي الاكل ده لجو وتعرفه ان هي اللي عملته، وبعدها بيدخل شين فبتسأله لو ما اتعلمش يخبط على الباب قبل ما يدخل، وبيقرب منها كده وبتفتكر لما باباها عرفها عليه وقال لها تاخد بالها منه، ويوم ما جه يمشي باباها فهمها ان شين وراه حاجات هيخلصها، وقبل ما يموت وصاها على الشركة وطلب منها ما تلومش شين لانه ظلمه، وبترجع للواقع وبتزقه فبينصحها تسلم المشروع، فبترفض لانها تتفوق عليه، فبيقول لها نتراهن، فبتفهمه انها مش خايفة منه، وبتسأله ايه هو الرهان، فبيعرفها انه لو فاز هيتعاونوا ولو خسروا هتكون الجيرل فريند بتاعته لمدة يوم واحد بس، وبيقرب منها كده وبيعرفها انه هيفوز بالمشروع وبيمشي، وبيكون جو قاعد بياكل وبتعرفه موظفة ان شين هنا، فبيروح له وبيعرفه انه يقدر يساعده يواجه شركة جيانج، فبيسأله تقصد انك عايز شركتها تفلس، فبيقول له ايوه، وبيرد عليه شين ان الخدعة دي قديمة لانه مش غبي، وبيمشي وجو بطنه بتتقطع، وبتيجي تشاو لجيانج وبتقول لها كل حاجة تمام ولازم نركز على المشروع علشان شين ما يفوزش بيه لانه عدوهم، فبتعرفها انه مستحيل يأذيها، وبتسألها لو حد معجب بيها ومش مبين ده يبقى معناه ايه، فبتفهمها انه بيجذب انتباهها، وبيرن الموبايل وبتعرف انها خسرت المشروع، فبتروح علشان تصفي حسابها مع شين، وبتسأله انت بتهزر معايا، وبتطلب منه يسيب المشروع مقابل انها تنفذ له اللي هو يطلبه، فبيعرفها انه يقدر يعمل ده، وبيرن موبايلها وبتتعمد تضايقه، وبيكون جو وبيقول لها انه حجز مطعم ليهم، فبتعرفه انها في شركة شين، وبتقول له بحبك فبيكسر القلم، وبتعرفه انه سترونج مان ولو ما وافقش على طلبها هتمشي كأنها ما جاتش خالص، وبيتعصب وبتبص عليه وبتعرفه انها رايحة ديت وبتمشي، وبنشوفها وهي مع تشاو وبتعرفها ان المحقق وصل لده، وبتوريها صور جو مع شيا، فبتقول لها زي ما توقعت،
وبتنبهها تشاو ان المحقق قال ان في حاجة تانية خافينها زي إدارة الشركة مثلا. فبتشوف جو وبتطلب منها يتظاهروا ان مفيش حاجة، وبنشوفها وهي معاه وبتلاقي شيا جايه لهم، فبتسأله ايه اللي جابها، وبيطلب منها ما تتضايقش لانه عامل لها مفاجأة ولازم حد من صحابها يحضرها معاها. وبتعرفها الحربوقة ان جو عايز يتقدم لها. وبنشوف مو وهو بيعرف شين انها دلوقتي مع جو في المطعم، فبيطلب منه يجهز العربية. وبنرجع عند جيانج وبتسأله عايز تتجوزني، فبيعرفها انه بيحبها ومخلص ليها. فبتفهمه ان ابوها ساب لها الشركة ولو هيتجوزوا محتاجين يتفقوا على شروط. فبيعرفها انه موافق على طلباتها ومش بيدور ورا فلوسها ولا حتى شركتها، وهي اهم حاجة عنده. فمش بتصدقه وبتفتكر كلام تشاو، وبترجع للواقع وبتوافق تلعب عليهم علشان توصل لدليل ضدهم. وبيوصل شين في الوقت ده وبيكون جو مطلع لها خاتم الخطوبة وبيطلب منها تتجوزه. فلما بتشوف شين بتوافق وبيطلب منها تلبس الخاتم، فبتعرفه انها مش عايزة تلبسه وبتقفل على صبعه وبيقول لها اللي تحبيه. وبيسألها شين لو بتهزر ونسيت الرهان وان المشروع دلوقتي بين ايديه، فبتعرفه انها مستعدة تدفع له فلوس. وبيطلب منه جو ما يبوظش اللحظة عليهم. وبتتكلم الحربوقة شيا انه مش وقت مناسب، وبتطلب منه جيانج انه يمشي. وبتلاحظ ان نسبة الحب عنده 95 وبتستغرب. وبعدها بيطلب من مو يقف هنا، فبيسأله انت هتشرب، وبيرد عليه انه عنده صفقة. وبيدخل البار وبيشرب كتير جدا. وبيدخل الحمام من هنا وبتيجي جيانج من هنا، وبيعرفها جو انهم هيشربوا لحد ما يزهقوا. وبيدخل شين حمام الستات بالغلط وبتستأذن جيانج تروح الحمام. ولما بتدخل بتلاقيه وبتتصدم وبتطلع تجري. وبعدها بيجي لها فبتعتذر له وبيعرفها انه بيحبها اكتر من الوغد جو، وبيقرب منها فبتسيبه وتمشي. وبتحط لها الحربوقة مخدر في المشروب، وبيعرفها جو انها عمرها ما خلته يقرب منها. فبتسأله شيا يعني مش بتحبني انا، فبيجي يقرب منها بتبعده. وبتيجي جيانج وبتسألهم لو اتخانقوا، فبيطلبوا منها يشربوا سوا. وبعدها بتفقد الوعي، وشيا بتعرفه انهم لو اتقفشوا مش هيعرفوا يخدعوها تاني. فبيطمنها انه هيوصل لمعلومات الشركة اللي والد جيانج خفاها، وهيصورها وهو معاها علشان يبتزها. وبيشوفهم مو وهم خارجين بيها وهي فاقده الوعي. وبيعرف شين وبنشوف جو وهو حاطط كاميرا وبيفضل يتوعد لها وبيخلعها هدومها وبيكون هيتحرش بيها، لكن بيجي شين وبيضربه وبيسأله ازاي يتجرأ يلمسها. وبيسألها انت كويسة، فبتكون هتقرب منه وبيفتكر كلام ابوها لما وصاه عليها انه ما يعرفهاش الحقيقة ويدربها لان الوريث مش بنته وخلاص. وبيرجع للواقع وبيكلمه مو وبيسأله هي كويسة، وبتكون ماسكة فيه فبيبعدها. وبعدها بيفوقها وبيسألها يعني مش فاكرة انك شربتي، فبتعرفه انه مش فاهم. وبتحكي له ان جو وشيا عايزين ياخدوا شركتها، فبيسألها بفرحة يعني الجواز ده تمثيل، وبتقول له اطلع بره. وبعدها بتجيله بيعرفها انه انقذها، فبتسأله مش احنا اعداء، وبيعرفها انه ما يستحملش فيها اي حاجة. فبتبص وبتلاقي جو واقع وبتسأله ازاي ده حصل، فبيعرفها انه وقع لوحده. وبيطلب الاسعاف تاخده وبيعرفها انه هيمشي علشان ترتاح. وبيكلمه مو وبيتظاهر ان مفيش اوض فاضية ومش هيعرف يمشي، فبترد له الجميل انه يبات معاها. وتاني يوم بيطلب من المساعد يوصلها الاول، فبترفض علشان عايزه تروح المستشفى تتخانق مع الوغد جو. فبيطلب منها تركب. وبنروح عند جو وبيحكي لشيا انه كان خلاص هينفذ الخطه بس حد جه ضربه. وبتساله طب شفت اللي ضربك، فبيقول لها لا. وبيعرفها ان جيانج ما كلمتهوش واكيد زعلانه، فبتعرفه ان ده طبيعي علشان خدرها يوم ما تقدم لها. وبتكون جيانج سامعاهم وبيعرف شيا انه عنده خطه. وتاني يوم بنشوف جيانج في مكتبها وبتجيلها تشاو وبتعرفها ان السيد فينج جه يناقش المشروع وشيا عايزه تحضر، فبتطلب منها تدخلهم قاعه الاجتماعات علشان تسوي حسابها معاها. وبنشوف فينج وهو بيحاول يعطف ويلطف مع جيانج وبيعرفها انه عايز يتعاون معاها وقد ايه هي جميله وشكلها حلو. فبتقول له ان لو شغله بالطريقه دي مش عايزه تشتغل، لكن الحربوقه شيا بتهديها علشان ما يخسروش التعاون. وبيعرض عليها يعملوا التعاون في فندق وهيزود لها الربح. فبتتعصب وبتروح شيا تعمل لهم قهوه وبتحط مخدر لجيانج. وبتيجي تقدمها وبتروح تحط الصينيه وبترجع وبتطلب جيانج منها تجيب العقد بتاع التعاون. وبنشوف فلاش باك انها بدلت الفنجان لما شافتها في الكاميرا وهي بتحط لها المخدر، وبيظهر على شيا اثار المخدر. فبتقوم جيانج تجيب العقد وشيا بتطلب من فينج يقرب منها، وجيانج بتسمعهم وبتطلب الشرطه. وبنشوف جو وهو بيطلب من حد يصور اللي بيحصل في قاعه الاجتماعات مقابل فلوس. وبيروح الشخص ده وبيصور وبيجي يمشي بيلاقي جيانج وبيكون عارفها، فبتسأل
فبتسأله بيعمل ايه هنا لانه مش موظف هنا، وبتطلب منه الموبايل، فبيفهمها ان ده سوء تفاهم، وبترد عليه انه اقتحم شركتها وعايز يطلع اسرارها بره، والشرطه هتعرفه ده سوء تفاهم ولا لا. فبيديها الموبايل وبيمشي، وبيرن جو وبتتاكد ان هو وبتكلمه على اساس انها الشخص ده. وبعدها بيطلع فينج وبيطلب منها تفكر في المشروع، وبعدها بتيجي شيا وبتفضل تضربه، فبيعرفها انها هي اللي رمت نفسها عليه وعامله بريئه، وبيوجه كلامه لجيانج ان لو الموظفين بتوعها مش محترمين فهو مش مضطر يتعاون معاها، وبترد عليه خلي باله على نفسه. وبتدخل الشرطه وبيعرفوه ان جالهم بلاغ بانه في تحرش هنا، وبيسالوا مين اللي كلمهم، فبتقول جيانج ان هي، فبيتكلم فينج انه بريء وهي اللي اتغرغرت بيه، فبتهزقه لانه دماغه كبيره وهي ما جاتش ناحيته، فبيجي يضربها. الشرطه بتوقفه وبتاخده، وشيا بتسال جيانج لو عملت كده عن قصد، فبتعرفها انها مش فاهماها وبتمشي. وبتروح شيا لجو، فبيسالها لو نجحت الخطه، وبتقول له لا، فبيطمنها انه عمل حسابه، وبيوريها الصور اللي وصلته وهو ما يعرفش انها جيا اصلا، وبتقول في سرها لو عرف انها هي مش هتطول منه جنيه، فبيعرفها انه هيهدد جيانج بالصور اللي معاه، وبيضحكوا سوا. وتاني يوم بنشوف تشاو وهي جايه لجيانج، وبتعرفها ان فينج اتحكم عليه ب10 سنين، واكتشفت ان شين هو السبب، وبتسالها ليه بيساعدهم وهو عدوهم، فبتقول لها هو بينك وبين مو تعامل، فبتضحك. وبيدخل عليهم جو وبيسالهم بيضحكوا على ايه، وبتكون معاه شيا، فبترد عليه انها ما ضربتوش اخر مره، وبتسالها تشاو لو على خلاف معاهم، فبترد عليها انها هتكتشف حقيقتهم. وبيسالها جو يعني انت اللي خليتي حد يضربني في الفندق، فبتقول له ايوه، وبيعرفها ان طالما الامور وصلت لكده مش هيخبي عليها. وبتتكلم شيا انهم عايزين المشروع المخفي يا اما هينشروا صورها على النت، فبتقول لهم بانوا على حقيقتكم. وتشاو مش بتكون فاهمه، فبتعرفها جانج ان ده مشروع اشتغل عليه ابوها لحد ما مات، وبتهددها شيا تاني، فبتسالها لو ما تعرفش الصور دي لمين، ولو نسيت اللي حصل في قاعه الاجتماعات. وبيسالها جو يعني ايه، فبتطلب منه ما يصدقهاش لانها كدابه. وبتتكلم جيانج ان الموظفين عارفين ويقدر يسال اي حد، فبتطلب منه ما يصدقهاش. وبيغلط في جيانج وبترشه بالميه، فبيطلب منها تعتذر وتركع وتسلم المشروع المخفي يا اما هيفضحها بالصور، بترد عليه ان المشروع لو معاها مش هتسلمه حاجه، فبيهددها انه هيفضحها. وبتساله اللي يثبت، فبيعرفها ان في 3 علامات على رقبتها، وبتفهم شيا ان هي، وبتهزقه جيانج انه بياخد فلوسها يصرفها على الستات، ولو كان بيصرف من فلوسه ما كانتش هتستحقره. فبيعرفها انه بيحب شيا، وبترد عليه انه لو ذكي كان عارف ان شيا هي اللي في الصوره، وبيسال يعني ايه، فبتطلب منه شيا انهم يمشوا، وبيرفض. وبيعرف جيانج ان الصور هتتبعت له دلوقتي وهيركعوا له، وبيبعت مسج للشخص اللي معاه الصور، وبتطلب منه شيا انهم يروحوا علشان وراهم حاجات، فبيرفض علشان يصفي حسابه مع جيانج. وبيبعت فلوس للي معاه الصور، وبيسجل له فويس، وبتمسك جيانج الموبايل وبتسمعه صوته، وبيسالها ازاي الموبايل ده معاها، فبتقول له بما انك بعت الفلوس هسلمك الصور. وبتحاول شيا تمنعها، وبيشوف الصور وبيسالها ازاي انت معاه، فبتحاول تفهمه انها وقعت في الفخ. وتشاو بتعرفها ان من حفر حفره لاخيه وقع فيها. وجو بيضربها بالقلم وبيهزقها عشان جابت له الكلام من اللي يسوى ما يسواش. وبنشوف ان شين جه الشركه مع المساعد والحرس بتوعه، وبيسال موظفه فين جيانج، فبتعرفه انها في مكتبها مع شيا وجو وشكلهم بيتخانقوا، فبيطلب من مو يعرف اللي بيحصل. وبنرجع عند جيانج وبتوقف جو، فبيعرفها انه لاخر مره بيكلمها بالذوق، وبيطلب منها المشروع المخفي بدل ما يكتب على وشها بالازاز. وشيا بتنفد بجلدها، وبتعرف جيانج انه اتجنن وحاول يصورها ويبتزها، واكيد حادثه العربيه هو السبب فيها. فبيقول لها ايوه كنت عايزه اقتلك بس طلعت زي القطط ب7 ارواح. وبتحاول تشاو تبعده، فبياخدها رهينه قصاد انه يستلم المشروع، وبيقول لجيانج انت السبب ولازم ياخد المشروع. وتشاو بتحاول تهرب منه، فبيمسكها تاني وبيطلب المشروع تاني، فبتعرفه انها فعلا ما تعرفش، ومش بيصدقها لانها الوريثه الوحيده لعيلتها. وبيعرفها انه هيعاملها كويس لما يكون غني، فبيغير رايه وبيطلب منها تقلع هدومها، وبيصمم على رايه، فبتطلب منه يساعدها، وبيقرب منها فبتوقعه، وبتيجي تجري بيلحقها وبيزق تشاو، وبيعرفها انها هربت المره اللي فاتت لكن المره دي مش هتقدر. وبيجي شين يضربه وبينقذها، وبيطلب من الحرس يموتوه من الضرب، وبيسالها انت كويسه، وبعد كده بيقومها فبتحضنه وبتعيط، وبيطبطب عليها
وبيطلب من الحرس يطلعوه بره، وبعدها بيعرفها انه كان فاكرها قوية لكن طلعت عيوطة. فبتسأله هيفضل لحد امتى يتظاهر، وبيقول لها مش فاهم. فبتمثل انها بتقول كده لمو، فبيتصدم وبتعرفه ان هي ورئيسه اعداء. فبيأكد لها انه في صف شين وبيمشوا سوا. فبتطلب منه يجي مرة تانية، وبنروح عند شيا وبتستحلف انها تنتقم منهم لما تكون غنية. وحرس شين بيغموا عينيها وبيحطوها في شنطة العربية، وبعدها بيجي شين يركب العربية وبيشيل الغطا من على عينيها. فبتعرفه انه عدو جيانج وهي تقدر تساعده، وحاولت تسرق المشروع المخفي هي وجو. فبيسألها لو جو هو اللي بيدعمها، وبتقول له ايوه. فبيديها المفاجأة بقى ان ابو جيانج ابو بالتبني وهيحميها مدى الحياة. وبتتصدم وبيسألها حابة تموت ازاي، فبترد انه ما يقدرش يلمسها، وبيعرفها ان هنا في قراصنة كتير، وبتتوسل له فبيمشي ويسيبها. وبعدها بفترة بيجي المساعد لشين وبيعرفوا انهم لقوا السبب في كل اللي حصل. فبيفتكر كلام ابو جيانج لما وصاه عليها ولازم يدربها، وبيرجع للواقع وبيطلب من مو ما يستعجلش. وبيجي حد وبيعرفوا ان جو خرج من المستشفى، وبنشوف الحرس وهم جايبين جو للشخص ده، وبنعرف انه عم جيانج واسمه مينج. وبيعرفوا جو انه اخر مرة كان خلاص بس حد ضربه، وبيطلب منه فرصة تانية. فبيهزقوا لانها كده معاها فلوس كتيرة، لكن جو بيفكروا انه نائب رئيس الشركة وعنده اسهم كتير يقدر يبيعها، ولما ترخص يشتريها تاني، وبكده جيانج هتفلس. فبيفرح بالفكرة دي وبيطلب من الموظفة تنفذها. فبتعرفوا انه كده هيطلع بره الشركة، وبيقول لها تكلم البنك نيابة عنه. فبتعرفوا انهم لو عرفوا هيتسجن. فبيفهمها انه هيشتري الاسهم تاني لما سعرها يقل. وبنروح عند جيانج وبتعرفها تشاو ان ميعاد تسليم مشروع بينهاي قرب، وشركائهم بيضغطوا عليهم. وبتسألها لو يقدروا ياخدوا المشروع من شين. فبتعرفها انها ما تعرفش دماغ شركائهم لكن تعرف شين كويس، وبتطلب منها يمشوا. وبتروح تقابل عمها وبتشوف جو معاه. فبتسأله ايه اللي جابه معاه، وبيعرفها جو انه سمع بانها بتعمل مشاكل. ومينج بيعرفها ان ارض بينهاي ضاعت وهي خبت. فبتفهمه انه مساهم كبير، ولو هي خسرت هيخسر هو كمان زيها. وبيعرفها انه باع اسهمه، ولو شركتها وقعت ملوش علاقة. وبتتكلم تشاو انه عايز شركتها تخسر، وبتسأل جيانج عمها لو عايز كده فعلا. فبيقول لها ايوه. وبيتكلم جو انهم هيدمروها، ونشروا اشاعة ان مجموعة شين خدت الارض. فبتسألهم يعني ايه، ومينج بيسألها لو يترجم لها. وبيكمل ان شركتها هتفلس النهارده. وبيدخل واحد اسمه لاو وبيطلب منهم تفسير لمشروع بينهاي. وبيتكلم جو ان المشروع فشل. جيانج بتعرف لاو ان المشروع ما فيهوش مشاكل. فبيتكلم انه هينهي العقد ومستني المرحلة الاولى تخلص. فبتسألها تشاو يعملوا ايه علشان حطوا فلوسهم كلها في المشروع. فردت عليها انه طالما عايز ينهي العقد ينهي، وبيمشي له. وبيتكلم مينج انها مش هتفضل غنية. فبتسأله قصدك ايه، وبيرد جو ان المساهمين 4 فاضل 3. وبيدخلوا وبيسألها واحد منهم هتسدد لمين الاول. فبتعرفها تشاو ان معاهم 75 مليون ويقدروا يسدوا لهم كلهم. فبتطلب منها تديهم الفلوس. فبيسخروا منها وبيمشوا. وبعدها بيجي مجموعة صحافة وبيسألوا جيانج بما ان المساهمين نهوا العقد شركتها هتقع ولا لا. فبتسأل عمها لو هو اللي جابهم. فبيقول لها ايوه، وبتطلب من الامن يخرجوهم. وجو بيعرفها انها خلاص فلست ومعهاش جنيه واحد. وبتوريها تشاو ان الصحافة اعلنوا افلاسها. ومينج بيقول لها صح. وجو بيطلب منها تسلم المشروع المخفي. فبترفض. وعمها بيعرفها ان شركتها هتفلس وتعب ابوها هيروح على الارض. فبتعرفه انها مش حاسه بكده، وبيسالها تقصد ايه. فبتقوله شركتها مش هتتدمر وهم اللي هيتدمروا. فبيسخروا منها وبيقعدوا يضحكوا. وبيعرفها جو انها اتجننت ومحدش قادر ينقذها. وعمها بينصحها تبيع له اسهمها مقابل فلوس قليله. فبترفض وبينصحها جو توافق علشان تاخد فلوس وتعب ابوها ما يروحش على الارض، وده عمها برضه. فبتسالها تشاو يعملوا ايه. فبتعرفها ان شين اكيد مش هيسكت. بيضحكوا وبيقول لها مينج فكرتيني، هو مستني اليوم اللي تقعي فيه. فبتقترح عليهم يتصلوا بيه. وبيقول لها جو خليكي فاكره، وفعلا بيكلموا. وبيعرفوا ان شركة جيانج هتفلس ولازم يجي يدعمها. وبنشوف شين في عربيته وبيسمع خبر افلاس شركتها وبيلوم نفسه انه السبب. ومو بيعرفوا انها اكيد تحت ضغط. وبيرن عليه جو وبيطلب منه يجي ينقذها وبيوافق. وبيعرفها جو انه جاي. ومينج بيقول له خلي شركتها تقع حته حته. وبيعرض عليها تفكر. فبتقول له ما يستناش لما الاسهم تقل ويرجع يشتريها. وبيعرفها انه معاه فلوس وهيرجع الاسهم، وهيكون اسهمه في الشركه 48% وهي 40% بس. ووقتها
هيتعين بمنصب المدير، فبتعرفه انه بيحلم لانه عمل قرض ودي عقوبتها سجن مشدد. هو بيقول لها ان عنده مناصب تقدر تطلعه، وفي الوقت ده بيجي شين وجو بيقدمها له، فبيسألها عاملة ايه وبيعرفها انه ما توقعش اليوم ده يجي، فبتعرفه انه كل حاجة تحت السيطرة. ومينج بيسألها هتفضل لحد امتى تتظاهر انها قوية ولا هي مكسوفة قدام شين عدوها اللدود. وبيفتكر شين كلام ابوها وبيقول لها خلينا نطول في اللعبة، وبيؤمر مو يبلغ ان اي شركة بتتعامل مع جيانج انها عدوتهم. فبتوقفه وبيسألها انتي فاكرة نفسك مين؟ ده المساعد بتاعي. فبتقربوا منها وبيسألها بتعمل ايه، وبتعرفه ان من بره هو عدوها لكنه بيحبها، وبتقرب منه وبيتصدموا. وبيتكلم بعدها جو انها بتعمل كده علشان تغوي الرئيس شين، ومينج بيعرفها ان ابوها لو عرف انها بتغوي الرجاله ما كانش خلفها. فبتعرفه انه مش فاهم، وجو بيقول لها اسكتي انت اللي مش فاهمه. وبتعرف شين انه مش مضطر يتظاهر، فبيسالها عرفت منين، وبتقول له ده سر. وجو بيقول لها كان لازم تغويني انا. فبيعرفوا شين انه ندل وجبان ومش راجل، فبيرد جو انه فعلا مش زيه لكن ساعده يوقع المنافسه بتاعته. فبيسألوا مين قالك اني عايز اخلص منها، وبيبص لمينج وبيعرفه انه كان مستني الاسهم تقل ويرجع يشتريها، ومشروع بينهاي مشترك. فبيسألوا تقصد ايه، فبتتكلم جيانج ان من بره اعداء لكنهم اصدقاء من الطفولة. وبيتكلم شين ان ابو جيانج ابوه بالتبني، واستهداف جيانج كان اختبار ليها. وبيكمل ان عنده سر صغير وهو ان المشروع المخفي هو شركة شين. فبتسأله جيانج يعني كل ده مخبي عليا، وعمها بيقول لها يا سوسة رغم كده كنتي هادية. وبيكلم حد وبيطلب منه يشتري كل اسهم جيانج، فبيعرفوا ان في حد اشتراها. فبيتصدم علشان كانت موجوده الصبح، وجيانج بتعرفه انه ملوش منصب. وشين بيساله عن البنك علشان القرض، وبيطلع موبايله وبيكلم المدير وبيعرفه انه مينج استقال من منصبه واخد قرض بالنصب. وبيطلب منه يكلمه وبيرن موبايل مينج، والمدير بيعرفه انه هيتحبس. فبيتوسل له يساعده وبيمسك في رقبه جو وبيقول له انت السبب. فبيبعده وبيقول له ده بسبب طمعك، انا نصحتك كتير. وبيمسك مينج سكينه لكن جو بياخدها منه وبيقتله. هو مش بيصدق انه عمل كده وبيفضل يقول لا زي الارنب بقى. وبيتوصل لجيانج تنقذه وبيطلع يجري، وبتطلب من شين يكلم الشرطه. وبعدها بيقبضوا على جو، وجيانج بتسال شين هنروح على فين، فبيعرفها انه هيوريها الشركه اللي هتديرها. فبتقول له انا عايزه اقعد في البيت وابقى زوجه صالحه. فبيقول لها انه مش فاهم، وبيرن موبايل تشاو وبتعرف جيانج ان السيد لو عايز يعمل عقد معاهم. فبيتكلم شين ان اي شريك هيكون معاه، وبيركبوا العربيه وتشاو بتعرفهم يروحوا يعملوا القسيمه. فبتسال جيانج يعني ايه، فبيعرفها ان مو هيتجوز تشاو، وبيسال مو يوديهم على فين. فبتعرفوا جيانج انها جعانه، وبيقرر شين يعملوا القسيمه ويتجوزوا بقى. ولحد هنا بيخلص المسلسل. سلام.